بيقول لك مره واحد جار جحا كان بيقول له ممكن تسلفني الحمار بتاعك، فجحا قال له ما يتعزش، لكن هو مش موجود. وفي نفس اللحظه دي الحمار نهق من جوه، فالراجل جاره وقال له انا سامع صوته جوه. قام جحا ردد عليه وقال له يعني انت هتصدق الحمار وتكذبني؟ اكيد سمعت عن شخصيه جحا، راجل موجود في كل زمان ومكان، راجل حواليه اسئله كتير جدا. هل اصلا جحا ده شخصيه حقيقيه ولا اسطوره؟ هل هو كان بالذكاء والدهاء اللي بيحكي عنه في بعض القصص، ولا هو كان راجل غبي وعبيط؟ اقدم شخصيه اتربطت باسم جحا هو كان شخص اسمه جحا الكوفي، او زي ما كان بيكنى ابو الغصن. كان موجود في القرن الثامن الميلادي في زمن الدوله الامويه. هتلاقي فيه بعض الكتاب كتبوا عن جحا زي الجاحظ والامام الذهبي وابن الجوزي. ابن الجوزي بيقول ان جحا هو ابو الغصن اللي عاش في القرن الثامن الميلادي، وان كل ما روي عنه يدل على فطنه وذكاء، لكن الغالب عليه التغفيل. بس مع مرور الزمن اسم جحا بدا يتغير ويتلون على حسب كل بلد. في تركيا بقى اسمه نصر الدين خوجة، وفي ايران كان نفس الشخصيه لكن بحكايات مختلفه. وفي الادب العربي اختلط جحا الكوفي بجحا العثماني، وتكونت منه شخصيه رمزيه بتعبر عن الفقير اللي بيهزم الاغنياء بالكلمه والضحك. برضه ما جاوبتنيش، هل جحا كان شخصيه غبيه ولا كان ذكي؟ هنا بقى اللعبه. الناس زمان كانت بتحكي قصص جحا على شكل نكت، لكن لو ركزت هتلاقي اغلبها نقد اجتماعي ذكي جدا. يعني جحا كان بيستخدم الغباء كسلاح، زي ما قال له في اول القصه يعني هتصدق الحمار وتكذبني؟ الاهم من كل ده انك تعرف ان جحا بقى رمز اكتر من ان هو شخص عابر، وده حصل بمواقف اتوثق البعض منها او عاشها مع الناس. فاللي عايز اقوله لك ان اي موقف انت بتعيشه دلوقتي او بتاخده مع الناس هو اللي هيبقى لك بعد كده. كل قصصك ومواقفك وحكاياتك هي اللي يرتبط بيها اسمك بعد موتك، لان السيره اطول من العمر.